تشربي مي؟ إذا شحتي معي بسكوت بس بدك. شو مو ناوية تحكي؟ ماشي. أنا بعتذر، تمام؟ مو بقصدي. أنا كنت مفكر إنك رح تكوني مبسوطة وقت طلع أبوكي من حياتكن. أنتِ مو ناوية إنك تحكي؟ فينا نمشي إذا بتريد. ماشي. بهالحالة بحكي لوحدي وأنتِ رح تسمعيني. أنا غلطت غلطة كبيرة. خربت الدنيا بهالولدنة. مزبوط، دخلت بأمور ما بتخصني، ولأني تعلقت فيكي أنا سويت هيك، ولأنه ما بدي تكوني زعلانة. صدقيني ما قدرت أتحمل أبداً، يعني معاملة أبوكي إلكن وهم العيلة اللي حاملتي على كتافك و... ممكن تسكت بدل؟ ممكن إذا قررت تحكي.